السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا بكم معايا في قناة فكرة زينة. النهاردة انا هعمل معاكم مريالة مطبخ. ده بنطلون جينز قديم زي ما انتم شايفين كده، وسليم من كل حتة، بس يعني ايه، في منطقة كده، منطقة الحجر بيبقى ايه، بيتقطع بسرعة، فاحنا هنستغله النهاردة ونعمل منه مريالة مطبخ. هنعملها ازاي؟ اولا ازاي هتعمليها او هتقصي على اساس ايه؟ لو انت عندك مرياله قديمه هتقيسي، يعني هتجيبيها وتعمليها هي المقاس. هنفترض ان دي المرياله القديمه اللي كانت عندك، هنعمل فيها ايه؟ هنروح مثلا تانيينها كده بالنص، واللي هنحتاجها رجل واحده اهو يا جماعه. احنا حطينا كأن دي المرياله القديمه اللي عندنا، او ده بطرونها تقريبا، يعني على رجل بنطلون اهي زي ما انتم شايفين كده، ودبسناها عشان ما تتحركش. المفروض ان انا هعمل ايه دلوقتي؟ المفروض ان احنا بقى نقص كده. دي اسهل مرياله ممكن تشوفيها، مرياله بتتعمل بكذا طريقه، بس دي اسهل فكره يعني. وهنيجي من هنا برضو نقص بقى الايه، الطول. نيجي نظبط بقى من هنا كده، نشيل بس يا جماعه، لازم نشيل الحته اللي هي التقيله دي، مش مهم يعني، حتى لو رفعت يعني، لو قل شويه حجم المرياله مش مشكله، بس لازم نشيل الحته التخينه دي. اهو يا جماعه، المفروض ده شكل المرياله، ده كده شكلها. هنحتاج بقى نعمل ايه عشان الجوانب دي؟ هنحتاج لها بكرة ستان. انا هختار اللون ده. هنبدأ نعمل ايه؟ هنبدأ نحط الستان من هنا كده، نعمل لها شريط زي البيه يعني، بس احنا لازم نلسع الجزء ده عشان بينسل. اهو يا جماعة الستان اهو، ده ستان عريض. هنيجي كده من هنا، من اول مريالة من فوق، ونبدأ نعمل كده، بنتني النص كده، نتني نصها، ناخد نصها كده ونتني النص التاني كده. وندبس. نفضل ماشيين كده بالطريقة دي. نيجي عند الجزء ده اوريها لكم بس اهو. نفس القصة برضو. انا هوريكم جنب، وبعدين هعمل انا الجنب التاني عشان وقت الفيديو. اهو يا جماعة، انا كده دبستها كده عشان ما يتحركش مكان، عشان ما نخيط تبقى سهلة. اهو جنب اهو، وانا هكمل الباقي بقى وارجع لكم. اهو يا جماعه خلاص، انا ثبت دلوقتي الستان اهو بالدبابيس كله حوالينا اهو كله، ودلوقتي بقى نخيطه على المكنه. يلا نخيطه مع بعض على المكنه. اهو يا جماعه، هنبدا كده من اول الستان. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي بالنا كويس من الدبابيس. اهو يا جماعه، ده كده اول جزء اهو. اكمل انا بقى وارجع لكم. كده يا جماعه خلاص، احنا ثبتنا الستان اهو كله على المرياله كده على المكنه، لفينا عليه كله اهو زي ما انتم شايفين. المفروض دلوقتي بقى نعمل ايه؟ دول كده 3 شرايط، كل شريط منهم طوله 60 سنتي. ليه الشرايط دي؟ شريطين منهم هيبقوا الحزام بتاع المريالة، من هنا ومن هنا، نثبته من هنا ومن هنا كده من الجنبين، والشريط ده هنحطه حوالين الرقبة من هنا، بس هو عريض، فاحنا هنتنيه كده ايه، هنخيطه بالطريقة دي ونحطه هنا كده.
هنعملهم بقى احنا برضو، هنخيطهم على المكنه مع بعض. بس في حاجه كمان، انا ده جيب انا ايه قصيته الباقي من البنطلون، يعني الجزء اللي احنا قصيناه من هنا باقي منه حته، فانا ايه هنعملها جيب ونحطها ايه هنا كده، وندبسها كده مع بعض بالدبابيس الاول عشان ما يتحركش، وبعد كده نخيطه على الايه على المكنه. واحنا بنخيطه على المكنه هنحط على الحروف الدانتيل ده عشان نداري المكان ما قصيناه. نحط كده على الحروف وهوريكم دلوقتي هنعمله ازاي. اهو يا جماعه ده الشريط اللي المفروض اللي هيبقى يتلف حوالين الرقبه زي ما قلت لكم. هنتنيه كده بالنص ونبدا نخيطه كده هنا كده. كملوا انا بقى وارجع لكم. دلوقتي يا جماعه احنا هنثبت بقى الحزام. هنعمل ازاي؟ هنجيب كده نيجي عند اخر مكان في الحردة هنا من عند الوسط ونخيط كده ونثبتها كويس. ونعيد عليها تاني مرة تانية. دلوقتي يا جماعة احنا هنخيط الجيب. شايفين الجيب اهو مكان القص، انا ثبته بالدبابيس عشان ما يتحركش. هنخيط معاه على طول الدانتيل ده عشان ايه نداري مكان القص ده. احنا هنخيطه مع بعض مرة واحدة بالطريقة دي كده. نمشي بقى كده على طول. نيجي بقى كده عند النص يعني الكيرف ده نروح عاملين كسرة كده ونلف كده عشان هي جايه زي يعني ايه ماشيه زي نص دايره. فلازم نعمل كسرات كده. خلي بالنا من الحته التخينه قوي دي عشان ما تكسرش الابره. نمشي عليها بشويش كده خالص. تمام كده. هكمل انا بقى بقيته وارجع لكم. اهو يا جماعه بعد ما خلاص ما خيطنا كل الجوانب بتاعه الستان، وهنا قفلنا الشريط ده بتاع الرقبه، عملنا كده وخيطنا اهو على المكنه كده، وركبنا الحزام اهو سهل جدا. وهنا اهو عملنا الجيب وحطينا عليه دانتيل عشان يداري مكان القص ده. تهيألي خلاص كده ده شكلها النهائي، يعني مش محتاجه حاجه تاني. نفذيها والله سهله جدا وما كلفتش اي حاجه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. يا ريت لو الفيديو عجبكم اعملوا لايك واشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.